جميع الحقوق محفوظة لقناة زيد خلف لتوثيق الشعر الشعبي. شاعر اجتمع فيه صفتان نقيضتان، هادئ في كلامه وحضوره، مرعب في أبياته وجمهوره. قصائده قريبة للإبداع، بل هي أقرب من حبل الوريد. يلتقط الكلمات والصور الشعرية مثلما يلتقط الطير الحب الجيد من الحب الرديء. ربي هب لي من لدنك شاعرية النجم العراقي أياد عبد الله الأسدي. مسك ختام هذا المهرجان. الله يسلمك، ما هلا تاج راسي. الله يسلمك، بدون عينك، ممنون. الله يسلمك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنتم تعبتوا واحنا طولنا. الله يسلمك. ما شاء الله. صار بطف تجمعت مو زين ضد الزين، هنا 70,000 وهناك، وهي المشكلة اللي يردون جتل حسين خالقهم ربك لعيونه. عيت والحرب كانت فير مو ليل، طبلهم فحل وشبك جيوش وخيل، شد بكل فرس راس بنهاية الذيل، ومن خلص منهم هزيده. وجو يم الحسين اخوان متبرعين، هذا العاف ابنه وذاك عاف اثنين، ورفع ايده فحل قال اط ايد وعين، خاف القاع تميل بزينب، ذب جفوفه تكض القاع. الله يسلمك. بخزرته انذبحهم وصلاهم، وصل بيده المسهم، ترى ابو فاضل وصلاهم سحل من كربلاء للناصريه. زينب عليه السلام تخاطب الحسين: أنا يا حسين كلمة منك أهدام جبل وبراس خصمك، أعذر الأخذ بالطف، أعذر الأخذ بالطف منك هدوم، حرز خوف بخطبة علال أمية. الله يسلمك. مولاي كل الهلا، مولاي كل الهلا من بيتك الكربلة، بقد الإجمن ونسبن. مولاي كل الهلا من بيتك الكربلة، بقد الإجن ونسبن. صح عدنا قلة وفا وياك، عدنا قطع نلفيك وقت المحن، ننعاك وقت النعي. مولاي نرجي العذر صلف العيون البجن، مولاي لوك وفا قبل 40 عمن، نلفيك بينا مرض نسحب زحف للصحن، وتردنا نركض ركض والطيب المامشن. هيهات لذ القلب ظنك ضماير صحن، مولاي يا مكبرك تعذر متون الذي لودك طبل نرجفن. سيدي نرجي العذر قصرنا طول الزمن، بعاشور يا سيدي المفروض ننسلط ومنطيح لاجل الوطن. سيدي نرجو العذر قصرنا طول الزمن، بعاشور يا سيدي المفروض ننسلط ومنطيح لاجل الوطن. والوعد يا ابو علي نتوضى باكر سرى ونطيح لاجل الوطن. السهم مو بيهم بعين توابات وتعلل وبدليل اقطع، بوقت عباس لو كانت خشب شاتر ازقاع الغاضريه. معون تقول وقفت بالطف بنيتين، تقول وقفت بنيت خدكم وابن يمكم، انسبوا ولاجي تعمر، هاي انا اخذكم وابن يمكم، الذبح لبن وسب محتم علي. زينب تخاطب يزيد. تقول له اخ واقف تبسم، اخ واقف تبسم واخطب عليك نحر جيشك بسيفه. هاي انا اختهم واخطب عليك مرة وبصوت ابوي وعزم بيه. اخوي اليال على العربان يولا تبسم من كثير العرب. اخوت الما تحير النعم لو يولا رفض ذله وتبسم للمنيه. واخيرا انا البارحه انتم تعبانين واحنا تعبانين، الله يسلمك. زينب تقول الم بالموتة والعدلين لو ماي، غريبة ولا اخوي وياي. القضية دين كون بعطش لو ماي، دعيت غيمة غيمة تصب علي. امس روس الزلم خفت من التيل، ضعن يا زلم طلعت. انا لو باجي على التل من التل طلع ماي بكثر ما ثقل بيه. زينب انا من شامت ما ردت عانى، رحت لحسين اشيل تراب. اسد عينه بديته ويفك بذبح ورموش المكلبات بيه. انا من شامت ما ردت عانى، رحت لحسين اشيل تراب. اسد عينه بديته ويفك عينه بذبح ورموش المكلبات بيه. البارحه طبعا هي اذا قعدت يم انسان تحبه فكل شيء تسولف، فانا كل شيء اسولف يمكم، الله شاهد. الله يسلمك، ممنون. البارحه اخوي ابراهيم الكوفي دز لي دارمي يشتكي بي على حالنا، على وضعنا، على الحكومه، يشتكي للامام الحسين. قال العمر خلص لي الوجه الصبح وين، العمر خلص لي وجه الصبح وين، الذلة ثلثة وكات عشناها يا حسين. قلت له وجه الصبح موجود بس احنا عميان، شابعنا ضيم فلان ونقل ابو فلان.